السلام عليكم صديقي، شلونك؟ شو اخبارك؟ احسن منك. يا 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 يا، شوف شلون، لا ابوي، امسحها امسحها امسحها. وانا بالحمام جاي اشرب شاي. orange، انا دارس انجليزي واصل للاعداديه، بس orange يعني مرادف القورنج. صراحة أنا أصلا اسمي إبراهيم، فبيجيني ابني الصغير يقول لي: ابراهيم ارحمني. عجيب، يريد ناخذ الدكتور مثلا؟ يقول لك ناخذك للدكتور. لا، هو اذا انت اذا تحكي وهو يسمع، خلينا نحكي وياه. ما يسمع. يعني انت اعطيت لك نص كيلو فاصوليا، تقطع لك كيلو شكر، حتى الله من فوق ما يقبل. بالنعل على ابو البيت، اردعوا بالبيت واشرد هذا، اشرد الاول. يموتون جالي اربعتهم وما انسحب منهم، يابا بالعباس ما انسحب. لا تقول فلسفة المتفلسفون فلسفة لم يتفلسفها أحد من قبل. فلسفة المستفلسون ما يستفلسون من قبل. والأعمال وشغالة، والأعمال وشغالة، بأعمالك بالبالة. زين، أسألك أسئلة لو حزورات؟ أسئلة. ما هو الحيوان الذي لا ينام؟ حيوان لا ينام، الأسد. تعبني السهر، خلونا ننام، والشوارع فارغه وراسي راس ازدحام. لا، الأسد ما ينام، عزه حيوان ما ينام. حيوان ما ينام. كتكوت. راسه غسالة، راسه راس غسالة، وايديها ايدي حمش. يا عزه. زين، نسأل سؤال ثاني. يلا. ما هو الحيوان الذي يرى بواسطة أذنيه؟ بواسطة أذنيه، الأسد. انت ليش ما تخلينا نفض المشكلة بيني وبينك؟ ها؟ شنو مشكلته؟ مشكلتك؟ لا. لا، شنو؟ شوفوا بعين الأسد. نغير سؤال. هي. يقول: ما هو الحيوان الذي ليس له قلب؟ حيوان يصير مائي بحري ليس له قلب. الأسد. لا، عنده قلب. حيوان مائي. بطة. يا، ما هو الحيوان الذي عندما يجوع يأكل ذيله؟ ياكل ذيله، الذئب. لا، الذئب يأكل ذيله. أسأل السؤال لو حزورة؟ سؤال. يلا، ما هو الحيوان الذي يملك ذيل طويل؟ إيد. يا إيد طويلة؟ لا، حيوان. ايش بيه الحيوان؟ انا ما ادري، انا ما ادري، انا زيك زيك. زين، نسأل سؤال ثاني. ما هو أغبى حيوان في العالم؟ المطي. يا عزي، المطي. ما هو أغبى حيوان في العالم؟ يعني نسأل غير سؤال؟ إيه. ما هو الحيوان الذي لا يملك أرجل؟ دجاجة. أنا حتى مشي ما أمشي. رجلي توجعني يا يما، رجلي توجعني. شلون صحتك؟ الحمد لله. زين، أسألك سؤال لا حزورة؟ تمام. ها؟ تمام. يا تريد اثنين؟ تمام. ما هو الشيء الذي تراه وتسمعه لكن لا يراك ولا يسمعك؟ ما أعرف. أنا تحملت كمية ضغوط وما زلت أتحمل كمية ضغوط. لو بني ادم عادي لازم يجيله سكته قلبية ويموت. نغير السؤال. ما هو الشيء الذي دخل في الماء لا يخرج؟ سمك. اخمطك بكلاتي. شيء دخل بالماء لا يخرج بعد. سمك. اقول لك مشي عليك العباس ماكو كف مني. شنو؟ سمك. لا. السمك. نغير السؤال. يلا. يلا. ما هو أكثر شيء يحبه النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ النبي محمد. شنو أكثر شيء يحبه؟ النبي محمد. يلا. ما هو الشيء الذي تسمعه وتراه لا يسمعك ولا يراك؟ سماعة. اوكي، راح نسأل أسئلة وحزر. ماشي، جاهزة؟ يلا. ما هو الحيوان الذي يملك ذيل طويل؟ ذيل طويل. الحمام.